واش عمرك تخيلتي كيفاش كتكون الرحلة من قلب الصين حتى المغرب؟ ماشي غير طيارة، ولكن كل خطوة، كل حاجة صعيبة، وكل مفاجأة كتقدر تغير الرحلة كاملة، من أكبر مطار في العالم حتى أصغر تفاصيل اللي كتقدر تفرحك ولا تنيرفيك. واليوم غادي تجي وتشوف معايا كلشي بعينيك، ونزيدكم في النص ديال ال vlog كاين مهرجان زوين وفيه الضحك ديال بصح، ما خاصكش تفلتو. شد ال rythme معايا وخليك معايا حتى الاخر، حيت هاد الرحلة ماشي عادية. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير. كتشوفوا معايا في هذا ال vlog هذا. ان شاء الله هذا ال vlog يكون spécial ديال بصح. شنو غادي يكون فيه؟ ما غاديش يكون اي vlog عادي، لا لا لا، ما غاديش يكون بحال اي vlog عادي. هذا ال vlog غادي يكون spécial exactly. غادي نقول الطلبة اللي غادي يجيو ان شاء الله من المغرب la Chine ولا من la Chine للمغرب، الناس اللي ما كيعرفوش الطريق من المطار حتى يوصلوا يعني البلاصة اللي بغاو يوصلوا ليها. غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش غادي ديروا étape par étape، كيفاش توصلوا للمطار، كيفاش تشدوا ال train، كيفاش تقلبوا على ال train، كيفاش تشدوا ديدي ديالكم. اي حاجة غنوريها لكم exactement de A à Z. so بقاو معايا. دابا انا ان شاء الله كاين في الكوايدي، كناخذ شي لعيبات ديال الدار، دقيت للدار. المهم شي حاجة دقيتها لمورين الدار. كاين فيها بزاف. شوف باش تعرفوا بلي انا هنا عندي ما يدار، انا عندي خدمة شاري خنشه وجاي مع الصباح باش يكون هنا خاوي، باش نخدم في راحتي وباش ندي داكشي اللي بغيت على راحتي. المهم راه خنشه هنا. شوف شحال من كويديه فيها، ضربوا لي على شحال من كويدي. بسم الله الله الله. شوف باقي في الاستعداد، مازال ما ساليتش، يلاه بديت. شحال من كويدي خصني نقلب عليه. هنا عبد الرحيم هذا هو العشير ديالنا. اي المهم الاخوان تسناوني، هذه البداية ان شاء الله ديال ال vlog. بغيت نبدا هنا في ال préparation ديالي كيفاش غنرجع للمغرب. après غادي نشارك معكم الاجواء، ما نطولش عليكم، غنعطيكم les détails اللي خصكم ان شاء الله ديروا. donc هذا هو الكويدي اللي كيكون عندنا في المدرسه. كنجيو كاين des items هنا اللي غادي ناخذو هذا، كنمشيو كنسكانيو في هذه اللعيبة، ها هي كتحطو هنا كيتسكانا automatiquement مع ال QR code كيتسكانا، صافي كدي كديمارا وكتخرج مع الباب الحباب. فاحنا الاخوان سالينا، جمعنا les كوايديات اللي عندنا. دابا ملي كتجمعهم شوف شوف ان شاء الله اللهم بارك بزاف هكذا وثقيله. شوف دابا هادي سالينا، اش غنديرو دابا الاخوان؟ غنحطوهم هنا، كتسكاني QR code وكتهز وكديماري، اللهم يسر. فهادشي اللي غنديرو حنا دابا. المهم شوفوا معاه. فاحنا الاخوان ال item الاولى ديالنا هو هذا، ها هو هذا QR code ان شاء الله هو كتسكان هنا. المهم راه ها هو ان شاء الله كنديرو حطو بحال هكا، ها هو كتعرف فين جمع خضرا، كيقول لك راه تسكانا زعما صافي، كدوز وكتسكاني ما الى ما اخره. صافي على موين الخط حتى الفيديو الجاي. وكنبقاو كملنا اللعيبات ديالنا. وهذا اش غنديرو؟ نديرو بحال هكا باذن الله، توكلنا على الله ونتحركوا الدور ديالنا. اللهم يسر، الله يعاونكم. صباح الخير عليكم الخوات، تكونوا كاملين بخير وكتشوفوا التتمة ديال هذا الفيديو ان شاء الله. فالله فقنا اليوم ان شاء الله مع 8 هذه وربع عندنا. المهم خصنا نديماريو مع 9، عندنا flight مع 3 و55 دقيقه. فمع فقنا تلاقينا مع هاد العسكره وهما هنا مع المياه خناوشيه، هما كيجريو ديال المدرسة ديالنا. المهم كيوجدوهم باش يولوا عسكر المستقبل ان شاء الله باذن الله. المهم حنا الاخوان جينا نقصيو، après ça ان شاء الله غنشدو في الطريق. كما قلنا لكم باقي لنا ان شاء الله 5 ساعات المكانه، même pas، ماشي ساعه، même pas 45 دقيقه. شوية يجي مول الطاكسي هي فاش نفطروا ان شاء الله ونتجهوا ان شاء الله للطريق ديال المطار. اللهم يسر ولا تعسر، طريق السلامه. صافي احنا الخوت قصينا، الحمد لله والشكر لله. دابا غنتجهوا للدور، نقادو الاتاويس ديالنا، نلبسو اللبسه ديالنا اللي غنلبسو للمطار، ال outfit. نوريكم ال outfit تشوفوا كيفاش جاتنا وغنتحركوا ان شاء الله. مول الطاكسي باقي لنا نص ساعة بالضبط باش يجي، باقي الوقت ان شاء الله، ف خليكم معنا. المهم احنا ان شاء الله سالينا الجميع، الحمد لله والشكر لله. هاكو ضربوا معاه الباليزه، الباليزه حق ربي لا هاد ال sac الخوت هزوها بزيز. عرفتي شحال من كيلو فيه؟ هتلقى فيه شي 17 كيلو. ها هتلقى فيه ال sac شحال فيه؟ هتلقى فيه شي 19 كيلو ثقيل، عمرتو لهم عرفتي داكشي ال trip. الله ايه. دابا ان شاء الله خوت توجه ان شاء الله لل South Gate. شوف ونشارك معكم كاع ال update ان شاء الله. شوف دقه بدقة ان شاء الله، خليكم معايا في هذا ال vlog ان شاء الله. نتمنى يكون ناضي خرج، المهم تستمتعوا فيه ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا الخوت، peace out، لنلتقي في السنة المقبلة ان شاء الله. الله اكبر، راه ما يمكنش الخوت، انا بالي انا عارف قبل ما نوصل، والله العظيم راه ما يمكنش. ال bagage راه واحد الدري عاوني فيه، مشى يدير الصوت ديال الموتور. يعني البوابة فاش غنخرجوا ان شاء الله. باقي لي هاد البعده الصغيرة وهاد ال sac اللي sac صراحه. على شحال فيه ديال الكيلوات؟ راه ما يقارب واصله هذا ال sac بعدا فيه واحد 16 كيلو، 18 كيلو الا ما خفتش نكذب. واصله 18 كيلو فيه بعدا. شوف شوف، باليزه، ال sac، هادي السبرديله، يا بودي داز على خير هادشي. احنا الاخوان ركبنا دابا ديال الطاكسي. 安全带。 اه这个 OK。红绿灯处三有人打电话哎闯红灯拍照，近期多人被拍。 قال نديرو الصمتة الخوت. المهم OK، المهم الاخوان دابا غنشدو الطريق للمطار. دابا حنا تحركنا vraiment صراحة كاين الصهد ديال بصح. المهم اللهم يسر ولا تعسر وصافي، اللهم يسر. المهم الناس اللي غيجيو من الشينوا ان شاء الله للمغرب ولا من المغرب la Chine، هذا ال message موجه للناس اللي غيجيو من المغرب la Chine، حيت هما اللي اصلا اللي ما تكون عندهم فكره. المهم الا بغيتي تاخذ ديدي وداك الشيء، هذه هي الطريقة يعني الباينه المعروفة عند اي واحد كيدخل كيضرب بي Alipay، après ça كيدخل. هذه راه معروفة حاليا، كتدخل كتورك على ديدي هكا ياك، وهنا كدير where to، كتكتب localisation اللي بغيتي. déjà اصلا كيكون عندك هذا مريقل، وهنا كتكتب فين. بحال دابا حنا غاديين terminal 2 شانغهاي بودونغ International Airport، كنوركو عليه بلا تصور الفيديو بلاتي. شتي كيطلعوا لك les prix وكتسيليكتي هذا وكتورك على هذا confirm، طق، صافي وكتقضي الغرض. و même temps كاين واحد ال plan اخر اللي رخيص الصراحه، هو هذا، غنشارك معكم ال lien ديالو ان شاء الله باذن الله. اول الاخوان كاين حتى هذا واحد ال lien كتدخل ليه كيكون هنا رخيص بزاف، يعني انت كتسيليكتي ديدي رخيص هنا ان شاء الله. فكتدخل هنا تورك على هاد ال lien نحط لكم في ال description، كتكتب هنا الوجهة اللي بغيتي تمشي ليها ان شاء الله. بحال دابا نديرو اي وجهه، حنا طاحت لنا 69 كيلومتر، غير هو بالشينوا، خصك تكتب بالشينوا ما كاينش ب l'anglais. و même temps هنا كتسيليكتي نترجمها الخوت، adulte شحال من واحد تقطع، صافي كدير انت بوحدك. الا كنتي شوف هنا، الا كنتي بوحدك كدير واحد، الا كنتو نتوما جوج كدير جوج، كدير confirm. شتي بلاتي كيطلعوا لك هنا les sites شحال، كتسيليكسيوني انت الثمن اللي بان لك، هذا هو الرخيص. Bien sûr حنا غنسيليكتيو هذا ان شاء الله الاولاني، صافي كدير هنا طق كيتشد ليك، صافي كيتخلص و même temps كتسنى يوصل. فكاين جوج طرق ان شاء الله، الا كاين باقي شي طريقه اخرى راه غنزيدها لكم ان شاء الله باذن الله. mais هاد الطريقة راه رخيصة احسن من الاولى، الاولى كتكون غاليه. هادي كيكونوا غالبا دوك اللي كيخدموا راسهم كيقادوا application ليهم، يعني ما كيكونسوميوش بزاف بحال الشركة ديال ديدي، هادو كيكونوا رخاص. هادشي اللي كاين. أخيرا بعد انتظار طويل وصلنا إلى المطار بودونغ Airport. الله على السلامة، على السلامة. هنا الخوت، الله وصلنا ديدي، الله حطنا الحمد لله وصلنا دابا اول bagage ديالنا. غنمشي دابا الخوت ان شاء الله باذن الله نتحركوا نمشيو ان شاء الله ندخلوا نديرو ال check-in ديالنا ونقضيو الامور ديالنا اللي هما الاولين، وراه نشارك معكم الاجواء. المهم راه المطار دابا هو هذا، حنا وصلنا ان شاء الله، هذه هي البدايه. غندخلوا من هذا ان شاء الله وغنشاركوا معكم ان شاء الله كاع التفاصيل باذن الله. يلا let's go. جا الخوت كتدخلوا ال departure، المهم اي واحد دخلت ليها it's okay. غندخل دابا هنا ان شاء الله ندوز ال bagage هنا تما، après ça ان شاء الله غندخل نشاركوا معكم الاجواء كيفاش غادي يكونوا après. عاد كتدخل مع داك الباب اللي قلت لكم قبيله، كتدخلوا. هذه هي المرحلة الثانية ان شاء الله، هي انكم كتستفوا هادشي فوق هنا وكدوزوا ال bagage باش يديكتا عندهم في السكانير. هادشي اللي كاين. الله بحال هكا. هي اصعب مرحله، عرفتي كتحيد هادشي ديال كامل البوسيطه والعذاب باش كدوز من هاد اللعيبة ديال السكانير، والعذاب vraiment ديال بصح، ولكن it's okay. المهم après عقلوا معايا، الاولى كتسيليكتيو ال departure، كتدخلوا في اي departure بغيتو ما عندكمش مشكل. après ان شاء الله كتحطوا اللعيبات ديالكم هنا في هذا السكانير وكيدوزوا من هنا وكتعاود تلبس حوايجك وكديماري ان شاء الله. دابا غنمشيو نقلبوا على الطيارة ديالنا فين كاين في ديك التلفازه ان شاء الله. غنشوفوا ال flight ديالنا فين كاين وغنمشيو نديرو ال check-in ديالنا ان شاء الله باذن الله. صافي ال check-in باقي لي ربع ساعة وغيبدا. يلا let's go الاخوان، خليكم معايا. اخوان كنا غاديين صراحة بها نمشيو للطواليت، صونا لينا الصديق الحبيب قال لنا راه ال check-in بادي باش نمشيو نديرو ال check-in ان شاء الله. المهم نديرو ال check-in وغنشاركو معكم الاجواء. صافي يلا تسناو معايا الاخوان. هاد الدري عشيره كيجري. Let's go. الاصدقاء ديالنا كيستعدوا ان شاء الله باش يتحركوا نديروا check-in. المهم راه ال check-in تحل دابا، القلب ما فيه هي ان خصك تزرب على ال check-in، فهمتني؟ مع بداية ال check-in خصك تزرب عليه انت الاول باش دغيا دوز. تعطلتي مشيتي فيها، غتمشي عليك الوقت. هيا المهمة ديالنا، العشيرة ديالنا، ال classmate ديالنا، اللهم يسر. يلا الاخوان، يلا نتحركوا ان شاء الله. تشدوا داك الطريق هكا وكتدخلوا هادي، كتدخل معنا ان شاء الله. ملي كتدخل معنا كتفت الصف، هذا هو ال check-in ان شاء الله. وكتدخل تما على حسب ال number اللي خاويه، وكتمشي كتقضي غرض وكدوز ال check-in ديالك على خير. الاجواء الاخوان، كتدخل كتشد النوبة ديالك تما. دابا راه عام حيت الاولين اللي جاو يزربوا عليها، الناس اللي جا الاول هو اللي كيفهمتي كيزربوا، وكتمشي ديك الساعة كتبقى لك الوقت ديالك. Peace and love. يلا الاخوان ندخلوا دابا ان شاء الله نشدوا النوبة ديالنا. على تعنكيش الخوت، راه ما يمكنش واخا قرب نزعوا لنا ال bagage كامل كامل. هادشي قال لك ها سير رجع، قال لك ما خصك تزيد 2600 points، حيت عندي overweight ديال 10 كيلو، خصني نخلص 2600 points. صراحة العذاب الدراري والله. هاد Gulf Air والله الا mauvaise affaire. اخ خيب شركة طيران نقدر نمشي معاها. ما تعاملوش اصاحبي في ال bagage، تعاملوش 2 كيلو 3 كيلو ما والو. اشتري اشتري. المهم الاخوان نرجعوا هاد الباليزه لل université، هادشي عندنا غنخليو هادي ياك نزيدو عليها شويه، فرضين ديال بصح. المهم راه اخيرا دوزنا ال bagage ديالنا اللي هو هذا بعد تعب طويل والله العظيم. المهم اش درنا هي انه عطينا خرجنا الباليزه، صفنا ال GH نسيت، يعني فاش كنا كنقراو زعما ديك السيرة فاش كنا كنقراو رجعنا الباليزه. واحد خونا خداها لينا في ديدي، واحد مول ديدي شديناه جا ليها وغير رجعها للمدينه، حيت ما عندنا ما نديرو. صدقت خويت شي لعيبات قلال في هذا ال sac à dos، وفي الاخر صافي قالوا لي ماشي مشكل راه دوزو. Mais اغلبية ديال الحوايج الدراري كان في ديك الباليزه ما دوزناهاش. قال لك خلص 4000 درهم، خلص 4000 درهم على باليزه صغيره، ما يمكنش، تستاهلش. ايوا اللهم يسر. المهم اغلبية ديال الكادوات واللعيبات كاين في باليزه كبيره، الحمد لله. المهم ماشي مشكل. المهم هذا هو العتبات اللي تقدر تواجهوا في المطار، هاد العتبات ديال ال bagage وداك الشيء، surtout على حسب الشركة مع من مقطع. كاين شي شركات كيديروا علمي كذا كيديروا. صراحة ما عمرني لقيت مشكل، اول مرة لقى مشكل Gulf Airline. عقلوا عليها الدراري، هذه لا ينصح بها تماما، والله العظيم لا تذكروا معايا. ما يمكنش ما ديما كيدوزوا لي. اليوم عصروني ديال بصح، عصروني والله، خدموني ديال بصح الدراري. المهم ما عليناش، هادو هما الاغلاط ديال المطار اللي كيطراو، ماشي مشكل ان شاء الله، فيها خير فيها خير. يلا الدراري المهم نمشيو لل gate ونبقاش ان شاء الله تما، باقي تابعنا على l'immigration حتى هي ان شاء الله. يا اللهم يسر ولا تعسر. المهم بقاش من بعد ان شاء الله. الحمد لله الخوت سالينا من ال immigration، دزنا الحمد لله كلشي هو هذاك. خدينا واحد المونيضه، واحد العصير، واحد قريعه الماء نبردوا بها شويه. ما راه شحفونا والله الا شحفونا هذيك Gulf Airline، شحفونا ديال بصح الخوت. المهم ماشي مشكل، فيها خير الحمد لله والشكر لله على كل حال. How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with الحمد لله واخيرا دخلنا في الطيارة. دابا نقلبوا على البلاصة ديالنا. واحد حمزه، واش الدراري كاع حمزه؟ زرنا في الديوانه. الحمد لله قزرنا والله. بخير وعلى خير. الحمد لله والشكر لله. سالينا اللعيبات، الدواوين ديالنا في الفوق، دابا نريحوا على الخوت، نشدو بلاصتنا، اللهم يسر. We can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have now. I won't let you go. 'Cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. الاخوان المهم راه وصلنا دابا، نمشي ناخذ ال bagage ديالنا ونتحركوا ان شاء الله. صراحة واحد اللحظة زوينة ما شديتهاش في الكاميرا، اللي كانت نزلت بنا الطيارة كلشي صفر هاد اللحظه، surtout ال pilote كيحس بها واعر. المهم الحمد لله دابا هو ال bagage ديالنا هنا، نمشيو ناخذوه ياك، après ça نمشيو نتحركوا. غنمشيو نتحركوا نجيبوا ال bagage. شوف ال bagage كي داروا لي، شوف شوف شوف. الله ما نتلاقاو شي رويده مهرسه الخوت. المهم هو après ça ان شاء الله راه جات خوادري وغنتحركوا ان شاء الله. معاه اي بلاصة كيوصلك فيها ال bagage دغيا من غير المغرب، يا ربي المغرب هو دابا كتسنى. لا شنو ما خلينا شنو، لا تايلاند لا بحرين لا Egypt، اي بلاصة كيجي لك ال bagage هنا مع السلطة معاك، كتجي كتلقى déjà واجد من غير المغرب. المغرب ربي السلامة خصك تسنى واحد. ساعة المكانة باش يضرب السمطه، après ça باش تشدو انت المغرب. مع الاخوان، احنا وصلنا كازابلانكا، احنا في ال airport دابا، ها هو حمزة معنا. المهم دابا نتسناو الخوات اللي يجي. الله يعيننا. الله يعيننا bro، 18 ساعة ديال ال flight راه صعيبة بالرجوله. المهم نتسنى دابا الخوادري غيوصل، بقى شحال من كيلومتر حمزه؟ 13. طريق واحد 10 دابا. 10 كيلومتر ان شاء الله وغيوصل ونشدو الطريق ان شاء الله. الخوت خليكم معايا. المهم راه الجو زوين، كاين الضبابه، مريقل مريقل، باش بالكم style ناضي فوكس. راه في الفيديو. قول لهم الخوادري، قول لهم الخوادري. المهم الاخوان، احنا وصلنا للخوادري، دانا هو هذيك عدل. هذيك. هذيك هو حمزة حتى هو معنا، الله يسلمك. المهم الدراري جاو لينا، ان شاء الله نمشيو نديماريو دابا، نشدو الوجهة اللي بغينا نفطرو، نديرو شي قصيص ان شاء الله، فطور ان شاء الله. الخوت خيصا غنمشيو نشدو الاكادير، اللهم يسير. Weight of a broken heart, knees falling on the floor. I could hear you pray. And listen, I won't forget the way that you called me back. And because of the hope you had, I'm forever changed. Yeah. الى الله وصلنا الاخوان كازابلانكا، دابا كاينين في كازا. الله وصلنا الحمد لله والشكر لله بعد تعب طويل. شي نضربوا لها شي مقيله ديال البيض، نفطروا فطور ان شاء الله باذن الله. هو الخوادري هو حمزة كيتكسل، حمزة راه شابع ناعس، حمزة بيضوي شابع ناعس. يا غادي معكم بالروسيا ميا ماليش. خذ نمشيو نضربوا لها شي فطور ان شاء الله، après ça نشوفوا لها بلانا ان شاء الله من بعد. الله يخليكم ليلتي بعد انتظار طويل. كاين واحد الكاس ديال اتاي. نعم. الاخ عمي، نعم، مليح حتى حمزه. الله الله. حمزه، الله الله الله، بسم الله. ايوا الاخوان، وقفنا واحد بواحد الاستراحه. محطة. عيانينا الخوادري. المهم سكننا تاعنا شوية وعيينا، حنا راه ضربنا نهار ديال الطريق، صاق الخوادري حتى هو وعيا، وجينا ناخذ واحد العويصير. ويا حمزه. نهار اخر دابا ديال الطريق. حنا قاعدين. وي دابا وصلنا، المهم مراكش قربنا نوصلوا لها، باقا 20 40 كيلومتر بحال هكا غنوصل ان شاء الله. غنشدو الطريق لاكادير وريحنا، خدينا واحد العويصير نتبردوا به. هو حمزة عشيرنا تا هو كاينه. واه بالرجل كاين الصاد، كاين الصاد مع ديك الجوية مراكش، حرارة الدراري. ايوا والله نتقاشعوا ان شاء الله في اكادير الله. اما الاخوان، احنا نهار ثاني في المغرب دابا، الحمد لله. دابا راه استرحنا، خدينا وقتنا، الحمد لله والشكر لله. دابا راه جينا عند واحد الدري، هذا هو اللي بالباله. الدراري، عرفتي هذا الدري عشيري بالباله في الشينو، كتمشي للشينو كيقول لك ضروري هبط ليها معاك 10 pièces، 20 pièces. هذا العام درنا معاه مزيان، هبطنا خمسة بركه، 30 pièces conteneur الدراري. المهم هو نهبطوا للدري نصونيو ليه، جينا تيو شباب زرنا iPhone original. المهم عشيرنا نقضيو ليه غرض، ماشي مشكله، كابل، لعيبات، عتاويش، باقي شي لعيبات ديالو مازال ما جبتهمش ليه. المهم الدرك ديال ال chargeur خاصو ضروري. المهم هو نهبطو لكم ونوريه لكم، شوفوا هاد البلبلة كيفاش داير. ياسي، السلام عليكم ياسين، بخير؟ كلشي مزيان؟ لا هذاك. هذا هو ياسير ديالنا، هو ياسير ديالنا. لا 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 عمر هذا تري تري. يلا سي العائله، انت اش كدير؟ المهم الدراري خليهم في الشينوا، وما جاو المغرب حتى هما، حتى تلاقينا عاوتاني في انا. ها الدراري والاجواء خيالية هنا في سوق الحد، راه كاين عاشوره، باقي واحد الحفلة ان شاء الله اليوم في حشاش. المهم راه شدينا باقي ال vibes ان شاء الله شدينا. خليكم معنا، غنشارك معكم كاع الاجواء في الليل ان شاء الله. شوفوا دابا خلينا في سوق الحد عشية احساس ان شاء الله. المهم ان شاء الله اليوم غنساليو هذا ال vlog بهذه الحفلة الناضيه ان شاء الله. راكم عارفين بلي اكادير يكون عندنا اجواء ناضيه ديال بوجود داكشي. كنا حنا في الشينوا ما جيناش، ما تلاقيناش مع هذه الاجواء، mais كتاب لينا الله نشوفوا هذا النهار الاخر ديال هذه الحفلة ان شاء الله اللي كاين هنا في حشاش في اكادير. المهم الخوت، قبل ما نوريكم البلايين نايضه دابا حاليا في حشاش تما في اكادير، تسناو معايا، كاينين الدراري عشرة راه لابسين، دابا غنمشيو غنوصلوهم ان شاء الله للبلاصه ديال الحفله، ومن هناك غنوريو معكم اللباسي ضاربين الدراري ديالنا، اللهم بارك، راه خاسرين على اللباسي رزقهم. فغنوريكم ان شاء الله كل لبسه ان شاء الله. كاين ثلاثة الدراري تبارك الله ما شاء الله عليهم، ضاربين لبسات زوينين. انا نشارككم معكم دابا ان شاء الله، نمشيو عندهم دابا حاليا، راه غاديين عندهم مع الخوادري، ها هو انا نمشيو معاهم وغنوريكم اللباس ان شاء الله، اللهم بارك. ومن بعد ان شاء الله نتقاشعوا في الحفله. وغتشوفوا معايا ان شاء الله الاجواء كيفاش كدوز عندنا هنا في اكادير. البلباله البلباله. الروينه والبلباله. العيد راه باقي مسالة العيد. باقي مسالة اصغر دابا واقيلا باش. صغار والزياده. اللهم بارك. يلا تسناو معنا الخوت، نشاركوا معكم الاجواء ديال الدراري، وان شاء الله راه تشوفوا معنا كلشي في ال vlog. يلا اللهم يسر. اللهم الدراري، اللهم بارك. شاشة البيسات، ويلي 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 ويلي، هارا ليا، تبارك الله تبارك الله، ويلي الله يحفظك ليا اخي الحبيب، الله يكبر فيك. الله اكبر، اخا سعيد، ايوا اللهم بارك، الله يرحم لك الوالدين. كلها. الله الله، درت الدراري، اللهم بارك. طنطوني. المهم الدراري شفناهم ضربين البيتات ناضيين، اللهم بارك. فدابا ان شاء الله نطلعوا على الحشاش وغنشاركوا معكم الاجواء تما كيفاش غتكون ان شاء الله. غتسناونا ان شاء الله الاجواء تكون ناضيه بالرجوله. شوف الروينه والبال. وحنا الاخوان دابا الطريق ديالنا ان شاء الله الحشاش الزاوية الروبله ان شاء الله. الدراري هما الدراري مريحين في اللور، هذيك سعيد سعيد، الله يحفظك، الله يكبر بكم الدراري، توب عليكم. احنا نمشيو دابا الزواد الدراري، الزيكا الدراري، اليوم الواسع الروينه ولا البال. الدراري سناونا يا توبي. غنبدا ندردك انا. سير الله يسيرك. عندي لكم الرقصة العالميه. سير سير سير، ايوا. المهم دابا الاخوان هي المنصه، كتشوفوا معايا الاجواء هذه دابا حاليا راه ال relax، راه ما كاينش الهلوسه بزاف، اصبروا معايا. هي المنصة فين كاينه موراها. شوف خليكم معايا 5 ثواني غنرجع لكم. واحد، جوج، ثلاثه. هما ثلاثة يا باشا، هو زكريا وتصطى حزين، وين وين اي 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 الدراري. معنا ياسين اليوم، الياس الياس، هذه الياس، الله سيد ريران سيد الفني oui oui. اطلع الدراري، احسن طلع عندي العيد الامان. سيد سيد اجواء خيالية كي ديما خونا، اكادير the best. اي اي اي. سير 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 سير. اي أوه. اي أوه. زين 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 زين، ما يوفى نديك مون اوي يا زين وانا سني تايلان. Finalist.